هل تساءلت يوما كيف يمكن لقطعة من القماش أن تحمل بين طياتها أسرار إمبراطوريات حكمت العالم وقصص فتوحات غيرت وجه التاريخ؟ اليوم نكشف لكم الستار عن صدمة كبرى هزت الأوساط الرياضية العالمية بعد أن كشفت شركة بومان عن القميص الرسمي للمنتخب المغربي في مونديال 2026، وهو التصميم الذي لم يكن مجرد زي رياضي بل كان بمثابة رسالة مشفرة من عبق الماضي البعيد. إذا كنت تعشق القصص التي تجمع بين سحر الرياضة وعظمة التاريخ المغربي العريق فاشترك الآن في قناتنا وفعل الجرس ليصلك كل جديد. أهلا بكم جميعا في قناتنا، حيث نغوص اليوم في تفاصيل قميص الأسود الأطلس الذي جاء باللون الأحمر الناري الملقب بفاستوريد، واللون الذهبي الملكي المعروف بفيكتوري جولد. هذه الألوان ليست مجرد اختيارات عشوائية، بل هي تجسيد حي لهوية أمة لطالما سيطرت على البحار واليابسة، حيث يعيدنا هذا الأحمر إلى القرن ال12 وتحديدا إلى رايات الدولة الموحدية التي رفرفت عاليا فوق ربوع الأندلس وشمال أفريقيا، بينما يذكرنا الذهب بتاج الدولة السعدية في القرن ال16 حينما كانت المغرب أغنى دولة في العالم بعد انتصارها التاريخي على إمبراطورية السونغاي. بالنظر إلى القميص الأساسي نجد أن اللون الأحمر يرمز للشجاعة والسيادة والدم الذي بذل من أجل الوطن، وهو اللون الذي بدأ استخدامه رسمياً كرمز للقوة المغربية منذ عام 1147 ميلادية. والآن وفي عام 2026 نجد أن التاريخ يعيد نفسه بشكل مذهل، وكأن هناك دورة زمنية مدتها 400 عام تعيد المغرب إلى قمة الهرم العالمي في كل مرة. فمن فتوحات الموحدين إلى أمجاد السعديين نصل اليوم إلى حلم المونديال الأمريكي، حيث يرتدي نجوم مثل حكيمي وبونو ودياز هذا القميص في ملاعب نيويورك كأنهم سلاطين جدد في زمن معاصر. القميص يتميز بتصميم داخلي وخارجي مذهل، حيث يتضمن نقوش الزليج المغربي الأصيل الذي يعد علامة مسجلة للتراث المعماري المغربي منذ أكثر من 1000 عام، بالإضافة إلى كتابة تمازيغية عريقة تؤكد على جذور الأمة الأمازيغية التي بنت الإمبراطوريات الصامدة أمام تقلبات الزمان. بومان لم تضع هذه التفاصيل بالصدفة، بل أراد منح اللاعبين شعوراً بالفخر والقوة، وكأن القميص درع يحميهم، فكل غرزة في هذا القميص تحكي قصة صمود وشخصية مغربية لا تقبل الهزيمة وتطمح دائماً للوصول إلى المركز الأول. من الناحية التقنية يتمتع القميص بمواصفات أمان وراحة فائقة، حيث استخدمت بومان تقنيات متطورة في نسيج القماش تسمح بمرور الهواء وتمنع التعرق الزائد، مما يمنح اللاعبين مرونة عالية في الأداء البدني القوي. القميص مصمم ليكون خفيف الوزن لدرجة لا يشعر بها اللاعب، مما يساعد في السرعة والمناورة داخل المستطيل الأخضر، كما أن الألوان المستخدمة لا تبهت مع الاستخدام المتكرر بفضل تقنية تثبيت الألوان الحديثة التي تجعل فيكتوري جود يلمع تحت أضواء الملاعب العالمية وكأنه ذهب حقيقي. نقاط القوة في هذا القميص تكمن في قدرته على الربط بين المشجع وفريقه بشكل عاطفي عميق، فاللون الأحمر يذكر الجماهير بملحمة قطر 2022، واللون الذهبي يعدهم بالكأس الغالية في 2026. سعر القميص سيكون متاحاً للجميع لضمان وصول هذه الرسالة التاريخية إلى كل بيت مغربي وعربي، ومن المتوقع أن يتوفر في الأسواق رسمياً في 24 من مارس الجاري، حيث ستشهد المتاجر إقبالاً غير مسبوق من عشاق المنتخب المغربي الذين يرون في هذا التصميم فالخير وعلامة على نصر قادم لا محالة. في الختام يبدو أن هذا القميص ليس مجرد قطعة ثياب رياضية، بل هو وثيقة تاريخية تؤكد أن أسد الأطلس لن يتوقف عند نصف النهائي، بل عيونهم على الكأس الذهبية. التاريخ لا يكذب، والمؤشرات تقول إن المغرب عائد للقمة بقوة السلاطين وبراعة النجوم الحاليين، فهل تعتقدون أن هذا التصميم هو سر الفوز القادم؟ شاركونا آراءكم في التعليقات، وانتظروا فيديونا القادم الذي سنحلل فيه ودية الإكوادور في 27 من مارس، وكيف سيظهر الشباب الجدد بهذا القميص الأسطوري. ولا تنسوا الضغط على زر الإعجاب ديما مغرباً.